هذا البرنامج برعاية طيران الإمارات. حياة بسيطة وجيرة طيبة، وأطفال في هذا البيت يسرقهم الوقت ليطمنون على هواية خاصة فيهم يحبونها ويهتمون فيها. كبروا وكبر معاهم هالحب بتربية أنواع كثيرة. تربية الحمام بأنواعها المختلفة مثل القلابي والباكستاني وحمام الزاجل اللي اقتربنا منه أكثر، ومن فريق زاجل عمان اللي خصص مسابقة من عام 2013 يجمعون فيها أصحاب الحمام من مناطق مختلفة يتنافسون فيها على سرعة طيورهم وذكائها في اختصار الطرق الطويلة واللي توصل لأكثر من 400 كيلومتر. تأسس نادي الزاجل العماني سنة 2013 في 5 لجان: لجنة مسقط، ولجنة الباطنة، ولجنة السيب، ولجنة الداخلية، ولجنة صلالة. سنويا في سباقات تبدأ من شهر 12 إلى شهر 2، نوصل احنا سباقاتنا إلى 300، وهذه السنة وصلنا إلى سباق خصب 470 كيلو، والحمد لله هذا السباق يعني ناجح والحمد لله رب العالمين. سباقات الحمام عالم غريب وعجيب، فهناك أكل خاص يعطونها هالطيور علشان تكون أسرع وأقوى، ويستخدمون بعد تقنية ساعات خاصة يحطونها عريولها علشان تقيس سرعة كل طير. لما بنيجي ندخل السباق طبعا لو عمر ما يكون الطيور بتكون كلها أبطال، بس طبعا لما انت بتبقى في التدريبات وانت بتبقى مجهز الطيور بيظهر معاك البطل اللي بيجي برضو بسرعة، بيظهر معاك برضو ان هو مثلا خد الطريق ماله مثلا برضو باختصارات، لان طبعا هم في الجو بيختصروا كل الطرق على اساس ان هو يوصل لبيته اللي هو مسكنه واللي نطلق عليه اللفت. السباقات بتبتدي في موسم اللي هو شهر 12، والوقت ده بالذات كمان عشان بيخدم الطيور بالنسبه للجو الحر والكلام ده كله، لان طبعا غلط ان الطير ينطلق في اوقات اللي هو الحر او اللي هو بيكون فيها درجه الحراره عاليه شويه، لازم يكون الجو برضو معتدل، فهي دي اكتر الاوقات اللي بنقدر نسابق فيها. كنا نسمع عن روايات وقصص وأغاني تقول للطير يوصل سلام أو يوصل رسالة، وكنا نظنها أشعار مجازية لين ما عرفنا إنها حقيقة وواقع بعد التجربة اللي سواها فريق قناة الشبيبة. وطير الحمامي هيج غرامي، هايم هيامي والشوق غلاب. حاليا ان شاء الله بنمسك الطير اللي سوينا فيه رسالة. هايم هيامي والشوق غلاب، هزعت فني يا طير مني ولا كان ظني تقري لي يا حباب، هزعت فني. انطلقوا الحمام من المطار الين بوشر. احنا طاقم عمل فريق التلفزيون الشبيبة، وفعلا وصلتنا الرسائل مثل ما هي مكتوبة قبل، ونشكر الفريق على التجربة الجميلة هذه اللي قدموها لنا.